السلام عليكم. فيديو جديد. هذا الفيديو بغيت نصور لكم كاع الكيطمات اللي كاينين disponibles في المحل. نبدا لكم بهذا الموديل، كما كتشوفوا فيه القبيب، فيه جوج جياب، فيه هذا ال motif، هذا السروال من التحت مطلوق. بالنسبة لهاد الكاشيري taille ديالها L، وكاين عندنا القهوي ديالها اللي كاينه في ال double، وكذلك عندنا ال rose ديالها اللي في ال XL. donc هذا الموديل فيه ثلاثة نتاع الحبات، كاشيري في ال double في القهوي و XL غوزيه. كذلك disponible هادي بلا سروال طويله، taille تلبس ال M. كذلك كاينه هادي خلاص اللي وريت لكم حتى هي اخر مره، عندها جويب واحد، عندها في الجنب هاد les motifs، هاد الصديفات من الجناب بجوج، السروال ديالها مجموع سمطه. بقات عندي disponible غير ال rose، ولكن شي حاجة اللي هي qualité التوب خطيره. وعندنا هذا الموديل هذا اللي كتشوفوا معايا مرارا وتكرارا، وخدام تقريبا على طول العام، كيديوه البنات اللي كيلعبوا sport وحتى اللي كيبغيو يلبسوهم من تحت les manteaux، كيجيو زوينين. هذه ال taille ديالها standard، تلبس حتى تلبس L مزيان، كنظن تلبس حتى ال XL. اللي شي وحده اللي كتبغي ما عندهاش اشكالية تجيها الكتمه مزيره. المهم انا كي وريتها لكم، نوريكم اللوينات اللي فيها. كاينه هادي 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 واخيرا هادي. شوفوا لي هذا الموديل هذا كي داير، شي حاجة واعره. بقات لي حاليا غير في هذا اللون، taille standard، رجلي مشدودين بلاستيك لتحت، تلبس L X. شوفوا معايا هادي شي حاجة اللي هي واعرة، simple، اللي ما كيبغيش كثرة الجياب، رجلين مجموعين من التحت، عندها حتى هي القبيب، التوب ديالها واعر صراحه. العامل المشترك بين كاع هاد الكتمات اللي صورت دابا التوب واعر. ندوزو دابا نشوفو موديل اخر، وكذلك هذا الموديل هذا اللي فيه اللون مع البيض في الجنب وبيض فيه الكتابة بالكحل، رجلين فيهم الياستيك. هذه اللي قدامكم كتشوفوها taille M، ولكن راها تلبس اكثر من ال M، و surtout الناس جربوها، الناس ال M جاتهم كبيره، donc هذه راه تلبس L وتلبس حتى ال XL كنظن. اللوينات اللي كاينين disponibles فيها احمر، موطارد، وكذلك الاحمر والموطارد حتى هما M. وكاينه هذه القهوي، القهوي دايرين فيها ال XL، ولكن صراحة انا كيجوني كاملين نفس القياس. واخر موديل هذا عنده السلسله، هو الموديل الوحيد اللي عندي عنده السلسلة ما مسدودش، فيه جوج جياب هنا، سروال البارا فيه جوج الوان، كاين هذا اللون هذا وكاين هذا اللون هذا. ما نطولش عليكم la vidéo، نتلاقاو فيديو جاي ان شاء الله. واللي بغات شي حاجة كالعادة تكونتاكتيني ونعطيها الثمن، وان شاء الله توصل لجميع انحاء المغرب، وكذلك داخل مكناس راه كاين بعض المناطق اللي داخل مكناس كيكون توصل.